السلام عليكم. والله غير تسمع اخبار كيما هذه الواحد قلبه يتقطع. الملايكه هذيك الناس كل تحيرت عليها والناس كل تحوس عليها وقلوبهم تقطعوا. تداول الاخبار باللي لقاو جثة في جبل الوحش في قسنطينه تاع ملايكه، نتيجتها مازالت l'ADN، قال لك شغل ما ثبتش بلي 100%، بصح ياسر ناس قال لك بلي هي، يعني مطرفين راسها في جهة وهي في جهه. ربي يكون مع والديها. والله العلي العظيم نشوف في ياسر ناس يبارطاجوا ويديروا les commentaires، يقول لك يا ربي تعود خاطي هي، يا وحتى انها واحدة اخرى، والاخرى هذيك ما تقطعش القلب، تولي بنتك مقاصينها وطراف طراف ومطيشينها في جبل وماليها فرقتوا عليها، امها محروق عليها، بيها محروق عليه. لا حول ولا قوة الا بالله. اخبار سمعناها كما نقول، واحد يقول لك جارها مقتلها وطرفها وطيشها. المهم كل واحد كيف يقول. كانت هي، ربي يرحمها ان شاء الله وربي يجعلها من اهل الجنه، وان شاء الله هذا اللي دار هكا ان شاء الله الاعدام.